بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الشعب التونسي الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الصباح باكرا وأنا نتفرج على المشهد المهيب واللوحة الجميلة التي رسمها الشعب التونسي بحضارته وبثقافته وبعلمه وبتمدنه كشعب متحضر مثقف واعي. هذه اللوحة التي رسموها وهم يشيعون المناضل شكري بالعيد، وقد تجمعت الناس لأهداف عديدة أهمها رفضهم للعنف، رفضهم لحمامات الدم، رفضهم للاغتيالات، وقد نادوا بذلك فعلا وتوحدوا عليه. وهذا الرجل فعل بأعدائه بعد ما مات أكثر مما فعله بهم أثناء حياته، ولعل في ذلك عبرة لمن يعتبر. كان مشهدا مهيبا وشيء أفتخر به. وكانت الوطنية الأولى هذه القناة تنقل الأحداث أولا بأول، وما رعني إلا فجأة وينقطع البث ويأتون بقصة أخرى غريبة عن أحداث لا علاقة لها لا بالشهادة ولا بغير الشهادة. وفي نفس الوقت تنقض الغربان السود وجحافل الردة على المعزين في مقبرة الزلاج، يكثرون السيارات المعزين ويعتدون عليهم بالحجر وبالمقذوفات، وكمبرر منطقي عند الأغبياء ما على الشرطة إلا الرد باللاكريموجين، ليس لتفريق هؤلاء الذين يرمون الحجارة لأن عددهم لا يتجاوز 20 و 30 فردا، ولكن المقصود هو تفريق الناس اللي جايين للزناجة. ما كبر عليهم أنهم يشوفوا إنسان يحضر في جنازته مئات الآلاف، كبر عليهم وما هضموهاش يشوفوا إنسان مناضل قتلوه غيلة وجبنا، أنه يتلموا عليه التوانسة ويساندوه حيا وميتا، لا بل ساندوه ميتا أكثر مما ساندوه حيا. كبر في دماغاتهم كيفاش التوانسة يتوحدوا حول رفض الدم ورفض العنف ورفض الحرق ورفض الفساد. إذن هؤلاء جاءوا باش يفسدوا في تونس، جاءوا باش يحرقوا وما ترك حلهم وما يعملوا مزاج إلا على الحرائق وهي تأكل جسم الخضراء. هؤلاء ما عندهمش هم وما عندهمش هدف وما عندهمش غاية غير تبديد تونس، تحطيم الدولة التونسية. وما يفعلونه اليوم أكبر دليل، راجل يدفن لا قدروا مهابة الموت ولا قدروا مهابة الميت ولا قدروا حق الميت ولا قدروا الدين ولا شرع ولا دين ولا ملة، وجايين يضربوا في الناس في الشارع. قالوا يسرقوا ماشي، ثم ما يتسرق في الشارع، لكن داخل حيز المقبرة وش عندهم ما يسرقوا؟ جثث الموتى. العملية مقصودة ومدبرة، ويحبوا يفرغوا الجنازة من رسالتها، لكن الرسالة وصلت والشعب التونسي استوعب الدرس. وأنا أدعو الناس اللي كانوا ماشيين للزلاج ومنعوا بهذه الطريقة أن يتجهوا إلى شارع بورقيبة وإلى شارع محمد الخامس وإلى القصبة، وأن لا يغادروها. الكف بالكف والصاع بالصاع والعين بالعين والسن بالسن حتى تسقط هذه الحكومة ويسقط من وراءها ويلتحقوا بسيدهم الذي فر منذ حين إلى لندن. شكرا لكم يا توانسة، وراني أملي فيكم عظيم، ونعرف أنكم لن تهونوا ولن تهينوا ولن تذلوا ولن تقبلوا بالذل، خاصة من هؤلاء الجذان الذين لا هم لهم إلا تحطيم تونس.